السلام عليكم متابعي قناة HD فيلم الكرام. قد يخسر الإنسان مرة لكنه يبقى خائفا للأبد. وبيبدأ فيلمنا النهاردة مع هيوجين، شابة عندها 31 سنة، اتوفى زوجها في حادث عربية من سنتين، وبتمتلك حضانة لتعليم الأطفال. وبتبقى هيوجين بتتكلم مع مامتها في التليفون، وبتقول لها مامتها إنها حاسة بإنها مصابة بالسرطان، فبتطمنها هيوجين وبتقول لها إنها مش مصابة بالسرطان ولا حاجة، واللي عندها ده مرض خفيف لكن هي اللي بتبالغ شوية. وبتقفل معاها المكالمة، وأثناء ما هي بتشتغل في الحضانة بيكون باين إنها حزينة. ولما بيخلصوا شغل وصديقتها بتسألها عن سبب حزنها، فبتقول لها هيوجين إنها حاسة بإرهاق وإجهاد شديد أغلب الوقت. وبتروح هيوجين تقابل صديقها جونجو اللي حاليا بيدرس طب نفسي، ودايما بتسأله هيوجين في أغلب مشاكلها وبيساعدها في تخطي آلامها النفسية. وبتحكي له عن إرهاقها وتكاسلها الفترة دي وانسداد شهيتها الدائم. وبتقاطعهم مكالمة من مامتها، وبرضه بتكون مامتها قلقانة وخايفة، لكن بتقول لها هيوجين إنها اتكلمت مع الدكتور وقال لها إن الأمر كله التهاب معوي مش سرطان ولا حاجة. وبعدها بتجهز هيوجين علشان ترجع للبيت، وبيعرض جونجو عليها تخرج معاه يوم الأجازة علشان نفسيتها تهدى. وتاني يوم بتروح هيوجين تشوف مكان تاني للإيجار علشان تنقل الحضانة. وبعد ما بتخلص بتروح تقابل أخو زوجها المتوفي، وبيحكي لها إن ابن زوجها المراهق جيون كان تحت رعاية جدته بعد وفاة باباه ومامته، وحاليا جدته أصيبت بالخرف وانتقلت لدار مسنين، وبيطلب منها تعتني بجيون وتربيه عندها لأن حالته المادية صعبة ومش هيقدر يخليه عنده. وبيقول لها تقابله الأول وتقعد معاه وبعدها تقرر. وبترجع هيوجين للبيت وهي برضه حزينة وفي حالة اكتئاب، وبتقعد لوحدها تفكر في الموضوع. وتاني يوم بتروح علشان تقابل جيون، وبعدها بتتصل بأخو زوجها وبتبلغه إنها خبطت ومفيش حد موجود في الشقة. وبتلاقي بنت مراهقة طالعة من العمارة اسمها جومي، فبتروح تسألها إذا كانت ساكنة هنا، فبتقول لها جومي إنها بتيجي لصديقها جيون اللي ساكن هنا. فبتسألها هيوجين عن مكانه دلوقتي، فبتقول لها جومي إنه مختفي حاليا وقافل تليفونه وما تعرفش مكانه. فبتديها هيوجين رقمها وبتقول لها لو قدرت توصل له تتصل بيها. وبعدها بتروح هيوجين تتغدى مع مامتها، ومش بتحكي لها أي حاجة عن موضوع جيون. وبتفضل مامتها تنتقدها على زواجها وعلى حياتها اللي عايشاها، فبتتعصب هيوجين وبتقول لها إنها عمرها ما دعمتها في أي قرار خدته، ودايما بتحبطها وبتنتقدها وبتزعل وبتتوقف عن الأكل. وتاني يوم بتقول هيوجين لصديقتها إن الشغل في الحضانة مش مناسبها وإنها عايزة تقفل المكان وتنتقل. فبتقول لها صديقتها إنها فعلا باين عليها الاكتئاب والإرهاق، والأفضل إنها تاخد راحة طويلة. وبالليل بتقعد مع جونجو وبتسأله إذا كان مرتاح في دراسة الطب النفسي وشايفه مناسب ليه، فبيقول لها إن الأول ما كانش مرتاح وشايفه مجال مش مناسب، لكن الممارسة واكتشاف إنه بقى شخص مثقف ويقدر يستخدم دراسته كمان في حياته اليومية وقراءة الناس عجبه الموضوع جدا ومرتاح فيه. وتاني يوم بتروح هيوجين تقابل أخو زوجها جيون، وبتستلم ملفه المدرسي علشان تقدم له في مدرسة قريبة من بيتها. وبعد ما بتخلص إجراءات تربية الطفل وبتدخل للحمام، بتشوف زوجها في المراية واقف وراها وكأنه بيشكرها عن اعتنائها بابنه. ولما بتنزل وبتشوف جيون بتفتكر زوجها لما كان بيقعد معاها وبيقص لها ضوافرها. وبعدها بتاخد جيون وبترجع لمدينتها، وفي الطريق بتحاول هيوجين تكلمه وتسأله إذا كان ودع أصدقائه وإذا كان بعت هدومه عن طريق البريد، بس بيرد جيون على قد السؤال وبيفضل ساكت. وبعدها بتحكي هيوجين لصديقتها عن اللي حصل، فبتقول لها صديقتها إن القرار ده أكبر غلط وما كانش ينفع تربي الولد ده عندها. فبتقول لها هيوجين إن عندها سابق خبرة في التربية وإنه هيمشي من عندها أول ما يتم 20 من عمره. وبرضه بتحاول صديقتها تقنعها تغير رأيها، بس بتصمم هيوجين على الاعتناء بيه. ولما بترجع للبيت بتسأل جيون إذا كان اتغدى، فبيقول لها إنه لسه واكل وبيدخل غرفته وبيقفل على نفسه. ولما بتدخل للمطبخ بتلاقيه في حالة فوضى، فبتنادي عليه وبتقول له إنه هيفضل معاها هنا فلازم يمشي على قواعد معينة، وأول قاعدة إنه يرتب المطبخ بعد ما ياكل. وبتطلب منه يحترمها ويسمع كلامها، وفي المقابل هتحترمه وهتجيب له كل اللي يحتاجه. فبيوافق جيون، وبعد كده بتنادي عليه وبتطلب مساعدته في مشكلة الكمبيوتر عندها، وبالفعل بيطلع معاها وبيحللها المشكلة. وبيقاطعهم حد بيخبط على الباب، وبتطلع اللي بتخبط هي مامة هيوجين اللي بتتصدم لما بتشوف الولد عندها، وبتفضل تزعق لها وتعنفها على القرار ده وإنها كمان ما قالت لهاش قبل ما تعمل كده. فبتقول لها هيوجين إن دي حياتها الشخصية ومش لازم تاخد رأيها في كل حاجة، خصوصا إنها دايما بتستهزأ برأيها
رأيها وبتحبطها، ولما بتسمع مامتها الكلام ده بتزعل وبتمشي، وبتطلع هيوجين وراها وبتحاول تصالحها، بس بتقول لها مامتها إنها تبعد عنها وكل شخص يعيش حياته، وبتسيبها وبتمشي. وبيبقى جيون شايف كل ده، وبالليل بيطلب من هيوجين إنها تديله فلوس، ولما بتسأله عن السبب بيقول لها علشان يقدر يروح لدار الرعاية اللي فيها جدته وهيرجع على طول. فبتوافق هيوجين إنها تديله المبلغ. وتاني يوم جونجو بيستنى هيوجين بعد الحضانة علشان يتمشى معاها، وبيقعدوا يتكلموا مع بعض طول الطريق. وفي نفس الوقت بيبقى جيون بيتمشى مع جومي وبيدور على مامته لأنه حاسس إنها لسه عايشة. وبتبقى هيوجين مع صديقتها وبتقول لها إن جون قافل تليفونه من الصبح ومفيش أي خبر عنه، فبتقول لها إنه ممكن يكون هرب، بس بتبقى هيوجين واثقة فيه وواثقة إنه مش هيهرب. وبيحجز جيون غرفة في فندق مع جومي علشان يباتوا فيها، وبيعدي الوقت لحد بالليل وما بتقدرش هيوجين توصل له، وبتبدأ تخاف إنه يكون فعلا هرب. وبتروح تاني يوم تبلغ عن اختفائه في قسم الشرطة على إنه ابنها وهربان. وفي الوقت ده بيقترح جيون على جومي إنه يستسلم ويرجع لأن فلوسهم خلصت، وبتحاول تقنعه يتماسك وما يستسلمش دلوقتي. وبيتمشوا مع بعض وبيقول لها إن حلمه يجني فلوس ويهرب من البلد كلها، لكن بتقول له جومي إنهم مش عارفين يروحوا فين ومش معاهم فلوس يركبوا حتى أجرة. وبالليل بيروحوا يناموا في الكنيسة لأن ما بقاش معاهم فلوس للفندق. فبتروح جومي وهو نايم تتصل بهيوجين وبتحكي لها على كل حاجة. وبعد كده بيرجع جيون للبيت وبتزعق له هيوجين وتقول له من دلوقتي لازم تكون عارفة كل تحركاته ولازم يرد على اتصالاتها في أي وقت. فبيقول لها جيون ماشي وبيدخل ينام، لكن هيوجين بيبقى عندها ألم قوي في معدتها ومش عارفة تنام. وتاني يوم بتروح تكشف وبيقول لها الدكتور إن عندها مشكلة في الغدة الدرقية، وبيديلها أدوية وبيقول لها تزوره بشكل منتظم. وبعدها بتتمشى هيوجين مع جونجو وبيعرض عليها يخرجوا مع بعض برضه، فبتعترف له إنها كانت متجوزة وعندها ابن مراهق حاليا لأنها ما كانتش معرفاه قبل كده ومفهماه إنها عازبة. فبيزعل إنها ما صرحتهوش قبل كده في الاستشارات اللي كانوا بيحضروها مع بعض وإنها كانت بتتلاعب بيه. وتاني يوم بتبدأ هيوجين تفضي الحضانة علشان تقفلها، وبعدها بتقعد مع صديقتها وبتقول لها إنها مستغربة من صمت جيون الدائم في البيت وإنه ما بيتكلمش معاها نهائي. فبتطمنها صديقتها وبتقول لها إن ده حال كل المراهقين حاليا. ولما بترجع هيوجين للبيت بتسأل جيون إذا كانت البنت اللي معاه في الرحلة تبقى حبيبته، فبيقول لها إنها صديقته بس. وتاني يوم بتروح هيوجين للكوافير، وأثناء ما هي في المحل بتشوف جيون وهو بيوزع بوسترات في الشارع. وبالفعل بيكون جيون بيشتغل حاليا في توزيع البوسترات على الناس في الشارع والبيوت. وتاني يوم بتشوفه هيوجين وهو نازل الصبح بدري، ولما بتسأله هيروح فين بيقول لها إنه هيروح لمكتبة المدرسة. وفي الوقت ده بيجي اتصال لجومي من هيوجين وبتسألها عن المكان اللي هيروح جيون. فبتقول لها جومي إن جيون بيدور على مامته، وبالفعل بيكون جيون بيحاول يوصل لمامته. وتاني يوم هيوجين بتاخده وبتروح يزوروا جدته في دار المسنين، وأثناء ما هم قاعدين مع بعض بيدخل جيون للحمام. فبتقول جدته لهيوجين تاخد بالها كويس من جيون وبتديلها فلوس علشان يتغدوا مع بعض على الطريق. وبرغم رفض هيوجين لكن بتوافق علشان ما تزعلهاش. ولما بيطلعوا من المستشفى بتقول هيوجين لجيون إنها عارفة إنه كان بيدور على مامته، لكن بتقول له إنها دورت في ملفات جدته وعرفت إن ملهاش أي أبناء. فبيقول لها جون إنها ما تعرفش حاجة وبيسيبها وبيمشي، وما بيبقاش واضح إيه اللي هي ما تعرفوش. وبعدها بتروح هيوجين لصديقتها وبتحكي لها على كل حاجة، وبتقول لها إنها هتدور على مامة جيون بنفسها. وبعدها بتتصل هيوجين بمامتها وبتعتذر لها وبتتصلح بينهم العلاقة. وفي نفس الوقت بتتصل جومي بجون وبتبلغه إنها حامل. وبعدها بتروح هيوجين لصديقتها وبتقول لها إنها لسه ما قالتش لجون إنهم لقوا مامته ومش عايزة تقول له لأنها حاسة بشعور غريب إنه هيبعد عنها وهيروح يعيش معاها. وفي نفس الوقت بيبقى جون قاعد مع جومي وبيقضوا وقتهم سوا. وبتروح هيوجين تتفق مع تاجر عربيات علشان تبيع عربيتها بعد أسبوعين. وبعد كده بتعترف هيوجين لجون بإنها لقت مامته وبتروح توصله لهناك. ولما بيوصلوا بتدخل هيوجين تقابلها الأول وبيقول جيون إنه هيفضل في العربية. وبتدخل هيوجين وبتحكي لها عن وفاة زوجها من سنتين وعن ابنها اللي موجود بره في العربية. فبتقول لها الست دي إنها مش مامة جيون وإنها كانت الخادمة اللي بتعتني بيه زمان، وبعدها أصيبت بمرض خطير وسابت جيون وهو طفل ومشيت. فبتطلب منها هيوجين تتظاهر إنها مامته لأنه وحيد من وقت وفاة باباه وبيمر بوقت صعب.
وبترجع هيوجين للعربية وبتطلب من جيون ينزل يقابل مامته، فبيقول لها جيون إنها مش مامته ولكن هينزل للحمام مش أكتر. وبعدها بيرجعوا للبيت وبتسأله هيوجين عن مقابلته لمامته، فبيقول لها إنه عارف إن الست دي مش مامته ولا هي حتى تبقى مامته علشان تتكلم معاه. وبيناموا هما الاتنين، وتاني يوم بتروح هيوجين معاه وبيتغدوا بره وبيقعدوا يتكلموا مع بعض. وبيروح جيون مع جومي وخالتها للعيادة علشان يطمنوا على الطفل. ولما بيخلصوا بيسمع جيون خالة جومي بالصدفة وهي بتتكلم وبتقول إنه ما يعرفش إن جومي هتجهض الطفل، فبيزعل جيومي وبيمشي. بس بتروح جومي وراه وبتقول له إنها ما عندهاش دخل علشان تحافظ على الطفل، وإنه بالشكل ده هينتقل لدار أيتام وبتفضل تعيط. فبيعتذر لها جون وبيقول لها إنه هيساعدها في أي قرار هتاخده مهما كان. وبعدها وأثناء ما بتكون هيوجين بتجمع لبس جون بتلاقي معاه صورة سونار للجنين، ولما بيرجع للبيت بتفضل تزعق له وبتسأله عن مامة الطفل ده، لكنه بيطلب منها ما تتدخلش في شؤونه وبيدخل غرفته وبيقفل على نفسه. وتاني يوم بتروح هيوجين لصديقتها، ولما بتحكي لها على كل حاجة بتقترح عليها تتكلم مع جومي وتعرف كل حاجة منها. وبعدها جون بيبقى قاعد مع جومي وبتقول له إنها قالت لهيوجين إنه مش والد الطفل. وبالليل بتروح هيوجين تتكلم مع جون وبتسأله كذب عليها ليه لو مش هو والد الطفل، بس لما بيقول لها ما تهتمش بشؤونه تاني بتفهم إن جومي كانت بتكذب عليها وإنه فعلا يبقى الأب. فبتقول له إنه في الأول وفي الآخر مهما كان قراره سواء الاحتفاظ بالطفل أو إجهاضه فهو هيضحي بحاجة غالية قدام أي اختيار من الاتنين دول. وتاني يوم بتيجي مامة هيوجين تزورها وتطمن عليها لأنها عرفت إنها مصابة وفي مشكلة في الغدة الدرقية عندها. وبيقاطعهم جيون وبيدخل يسلم على مامة هيوجين. وبعدها هيوجين بتقابل جونجو بالصدفة في المواصلات وبيقول لها إنه كان مفتقدها طول الفترة دي، وبيبلغها إنه هيسافر رحلة في نهاية الأسبوع وهيغيب لمدة طويلة ومش هيقدر يشوفها. بس هيوجين ما بتهتمش بكلامه وبتبقى مريضة وحاسة بالتعب. وبالليل بيقعد جيون مع هيوجين علشان ذكرى وفاة باباه، وبتجيب هيوجين الكيكة اللي كان زوجها بيحبها وبيقعدوا مع بعض يحكوا عن ذكرياتهم السعيدة معاه. وبعد كده بيروح جيون يطمن على جومي بعد العملية. وبعدها جون بيشوف هيوجين وهي ماشية وشايلة شنط فبيروح يساعدها وبيتمشوا مع بعض للبيت. وبعد فترة بيروح جيون يزور الخادمة اللي كانت بترعاه زمان وبتشوفه الست دي، ولما بتشوفه بتبدأ تعيط بهستيريا وبتعترف له إنها تبقى مامته مش الخادمة، وإنها مشيت زمان لإنها كانت بتحتضر ومش عايزة تبقى عبء عليه. وبتعتذر له إنها سابته وحيد طول السنين دي لكن كل ده كان علشان مصلحته، وبتوعده إنها هتعوضه عن كل اللي فات. وبيقدر جيون يلاقي مامته بعد 16 سنة من فراقهم، وكان طول الوقت إحساسه إن مامته لسه عايشة صح، وواضح إن حياته هتتحسن بوجود مامته الحقيقية وهيوجين اللي اهتمت بيه كأنه ابنها وأكتر. انتهي فيلمنا النهاردة. ما تنساش لو مش مشترك في القناة يلا اشترك دلوقتي وفعل الجرس علشان توصلك كل ملخصات HD فيلم.